حاجة اخرى بغيت ننساها، بان الناس اللي كيسولوا على 125، 150 راه تقاداو، l'arrivage جاي ان شاء الله. كاين تما قلت لهم راه باينة كتخصني شي حاجه، عزيز كاع كاع. السلام العائله، معكم عبور، فيديو جديد. دابا كاين عبور، كاين التجارة ان شاء الله. اليوم جا عندنا السيد من قلعه السراغنه، T-Max 65 تاع فينا، راه ما كاينش دابا. قال لي السيد راه جا خويا عبور البارح، ما درناش مع التجارة فوق 2 دقائق، قال لي شري لي ال pot، انا غنوريكم الفيديو فيه ال pot ديالو، غنركبوا ليه ان شاء الله. الموطور مخلص، الساق فينا كلشي، وقال لي ناخذ ولا شي pot، راه خدينا ليه pot، ان شاء الله غنديو ليه. وراسي. باش نركبوه راسي، وتشوفوا كلشي ان شاء الله في الفيديو. اللهم يسر اللي كيقلب عليه كلشي، حلو التجديد الراسي. وحاجه اخرى بغيت ننساها، بان الناس اللي كيسولوا على 125، 150 راه تقاداو، l'arrivage جاي ان شاء الله ديال الطرف السابق، غتبقى دابا 350 هما اللي خسي الابيض، اي لون بغيتي، الكحل brillant، اي لون بغيتي راه كاين ان شاء الله في 350. تما بقاو شي دياسات. المهم 125، 150 l'arrivage جاي ان شاء الله. مشى جينا نديرو la l'essence مع باقا zéro، اول l'essence. مناظر رائعه. كازابلانكا. ها هو ال pot ديالي ما شاء الله، قاسي محبوب، واخا يبان لكم مستخرج جديد خاصها مسحه. دابا نتوما عارفين عند من نمشيو نركبو، باينة باينة عند من، نتوما عارفين ديما عزيز، اي حاجة كتخصني عزيز. عزيز. خير. اش كاين تما؟ حرك والكوشة. قلت لهم راه باينة كتخصني شي حاجة عزيز، قال لي كاع الله يحفظك اخويا عزيز. صافي اخويا عزيز، الله يسر الامور.